السلام عليكم. للمرة الثالثة نلتقي في قناة إلكترون الكهرباء. مرحبا بكم عندنا. كنت وعدتكم باش ندير الجزء الثاني من الشرح ديال لي ديجونكتور ديال لي زانتيغيتور انديفيرونسيال، ولكن ارتأيت قبل ما ندخل في هذاك الشرح ديال لي ديجونكتور ديال لي زانتيغيتور ديفيرونسيال نشوفو لا ليزون، نشوفو الشيما ديال لا ليزون على تير، لان تيتطرح لنا سؤال كثير هو بالدارجة علاش يضربنا الضوء وحنا دايرين لاطير ديال الكونديكتور دو بروتيكسيون ديال لاطير في الكركاس ديال الثلاجة ولا سميتو. تيقولك اودي لا، علاش يضربنا الضوء؟ لاطير بوحدو ما كافيش باش يحميك من لي شوك ديريكت ولا انديريكت ديال الضوء، فتيخصك اما دير لانتيغيبتور ديفيرونسيال ولا لو ديجونكتور ديفيرونسيال. تيخصك الفونكسيونمون ديفيرونسيال هي اللي غادي تحميك من لي شوك ديريكت يا انديريكت ديال الضوء. اليوم ان شاء الله غنشوفو الشيما ديال لا ليزون على تير. هنا كما تتشوفوا في هاد الشيما حاولت تنظمها وغادي نشرحها بطريقه عاديه باش يفهمني حتى اللي ما عندوش درايه بالالكتريسيتي بزاف، حتى الكهربائيين العاديين. هنا هاد جوج دائرات اللي تتشوفوا مداخلين في بعضياتهم تيمثلوا لنا ترانسفور، المحول الكهربائي اللي تيكون في المنطقه، في السيكتور اللي تيكون في هذاك البيت اللي في السيكتور، ولا تيكون في البوطو، ولا المهم حنا ما غندخلوش في لي ديتاي ديالو. الحاجه الوحيده اللي تتهمنا فيه هو انه جايين ليه 3 ديال لي فاز ديال لا هوت طونسيون، وهاد لو ترانسفو تيقوم بالتحويل ديالهم باش تيعطينا لا باس طونسيون. لا باس طونسيون تتعني 220 و 380، 220 فولت و 380 فولت هي لا باس طونسيون. لا هوت طونسيون هنايا تتقد تكون 22 كيلو فولت، 22 كيلو فولت، 22000 فولت ولا 12000 فولت، 12000 فولت اللي تدخل، ولكن تدخل بواحد لا طونسيون كبيره في لو ترانسفو باش نتحكموا في لا سيكسيون ديال الكابل، باش تعطينا واحد لا طونسيتي صغيره تدخل بها وتنخرجوا بواحد لا طونسيتي كبيره اللي يمكن ليها نخدموا فيها السيكتور كامل. ما عليناش، هذا ماشي هو غير تندخلوا في بعض لي ديتاي. هنا هاد لي بوبين اللي تتشوفوا هما الملفات الثانويين ديال المحول اللي غادي يعطيونا لا طونسيون اللي خارجه. هاد لا طونسيون اللي خارجه اللي هي L1 L2 L3. هاد لي فاز بثلاثه مع بعضياتهم، L1 مع L2 غتعطينا 380، L1 مع L3 غتعطينا 380، L2 مع L3 غتعطينا 380. اذا باش تكون عندنا 220 خصنا النوتة تخاد من الكوبلاج ديال هاد لي بوبين. هاد لي زونغولمون اللي تتشوفوا تخاد من الكوبلاج ديالهم، لانهم مديورين كما تنشوفوا هنايا، مديورين في كوبلاج ايطوال، مديورين بحال هكا. خرج L1 هنا L2 هنا L3. لو بوين كومان اللي كاينه ديالهم هي اللي تخدات نوتة. باش نيكيليبريو هاد لي فاز يكونوا ايكيليبري داوهم ليي على تير. هاد لو سيستيم تيتسمى ليزون على تير تي تي. هاد التي الاولى تتعني النوتة ليي على تير، معناها هاد لو نوتر اللي خداو اللي هو شفناه هنا في هاد لو بوين كومان ديال هاد ليطوال ديال هاد لي زونغولمون اللي كاينين،
خداو عطاو لينا النوتة باش إيكيليبريو لي فاز دوزوه لاتير. هاد التي الثانية تتعني بأن لا ماس ديال الماتيريال اللي عندنا ولا لا ماس ديال البوست ليي على لا تير ولكن سيباري، بحيث ان هاد لاطير ديال سميتو ديال النوتة سيباري على لاطير ديال الماتيريال ديال لا ماس ديال الماتيريال ديال لي ريسيبتور. هذا هو اللي تتعني هاد لو روبير تي. هما كاينين ثلاثة ديال لي سيستيم. هادو ما غنشوفهمش، غنشوفو حنا هاد لو سيستيم لانه تيهمنا الاكثريه تيكون عندنا في المناطق السكنيه، غير باش نعرفو علاش تنتعرضوا للصعق وعلاش من الواجب علينا نديرو لي زانتيريبتور ديفيرونسييل ولا لي ديجونكتور ديفيرونسييل، لي ديجونكتور افيك بلوك فيجي ولا لي زانتيريبتور ديفيرونسييل ونديرو ليهم بروتيكسيون ديالهم معنا كونتر لي كور سيركو لي سيرشارج. خصنا نديرو لهم ديجونكتور، الا درنا انتيريبتور ديفيرونسييل تنديرو ليه ديجونكتور ديفيرونسييل قبل منه، ما عليناش. اذا عندنا ثلاثه ديال لي فاز، الار اس تي، ال 1 ال 2 ال 3، وعندنا لو نوتر قلنا ليي على تير. دونك هاد لا بارتي هادي تتمثل البوست ديال الضو، بوست دو ترانسفورماسيون اللي تيكون عندنا في السيكتور. تدخل ليه الهوت طونسيون ما عندناش به علاقه الان، ولكن اللي عندنا علاقه به هو الباس طونسيون اللي غتجي عندنا للديور ديالنا. هادوك 4 الخيوط اللي تتشوفوا جايين هادو تيمثلوا هاد ال 1 تتمثل الاسلاك الكهربائيه، الموصلات الكهربائيه لي كونديكتور الكتريك. هنا لا سورتي ديال لي كابل اللي خديناهم هذا تيمثل واحد لو ريسيبتور. حنا نقولوا مثلا ماشينه لافي، ماشينه لافي هي ماكينه الصابون. ماكينه الصابون عندها الكاكاز ديال هذاك الكادا ديالها حديد، هذاك الكادا تندخلوا ليه واحد الكابل تيتسمى لو كونديكتور دو بروتيكسيون. الاكثريه فيكم تيقول لك عندي لا ماشينه لافي عندي سميتو آلة التصبين تيضربني فيها الضو، تيسعقني فيها الضو. تيقول لي تيمشي عند الفني ديال الالكتريسيان ولا سميتو تيقول له ودي خصك ليها دير ليها لاطير. واخا سيدي حنا نديرو ليها لاطير، هو درنا ليها لاطير، ولكن مني درنا لاطير واش داخله فيه الحمايه ديال لو كوريما ديال هاد الشخص اللي غيستعمل هاد لاباراي؟ ما داخلاش 100%، لان باقي شي حوايج غنشوفوهم علاش ما داخلاش. عندنا ملي تندوزو لاطير عنده ان ريزيستونس، لا ريزيستونس ديال لاطير ديال البوست غنعطيوها هنا ار بي هي 5 اوم. وهنا لا ريزيستونس ديال السكن ديالنا اللي حنا فيه، حيت درنا واحد البيكي ديال لاطير ولا درنا واحد الكابل ني، هادشي غادي نهضرو عليه من هنا لقدام ان شاء الله في مسائل اخرى. باش عندنا هاد لا ريزيستونس ديال التيران لان حتى هي لا ريزيستونس ديال البيكي اللي تنديرو ولا سميتو تتعبر باش نعرفو هذيك لا ريزيستونس ديال داك لو تيران اللي حنا فيه. هنا عندنا لا ريزيستونس فيها 18 اوم. هنا عندنا لو ريسيبتور هو هذا. دابا غادي غنشوفو هاد لو ريسيبتور، هاد لا ماشينه لافي ولا فريجيدير ولا كيلك اباراي عندنا وقع فيها مشكل. اذا غيوقع فيها مشكل مع هاد ال ان. هاد لا فاز ها هو غادي يولي بالحمر كما تتشوفوا، ها هو دابا هو هذا وقع فيه ديفو ديزولمون مع الكاكاز ديال التسميح مع الزرق مع الحمر ما عطانيش اللون. وقع فيه ديفو ديزولمون مع هاد الكاكاز. دونك هادوك الالكترونات اللي فين غيمشيو مع الكاكاز ها هما
وياخدو هاد الاتجاه، مشاو في هاد السلك. اذا مشاو لاطير، مشاو لاطير. وغنخليو هاد الشخص هو الاخر، غنشوفو شنو غيطرا. دابا هنا وقع عندنا كور سيركوي، وقع عندنا ديفو ديزولمون. استسمح، ديفو ديزولمون هو ان هاد الكاكاز وقع شي مشكل في لا ماشين لداخل، وواحد الخيط، واحد الفاز من الفيزان اللي داخلين، سواء كان داخل فيها النوتر كانت 220، سواء كانت 380 في لي ماشين كبار ولا سميتو. المهم واحد لافاز فيهم وصل للكاكاز، ان ديفو ديزولمون، ولا الضو في الكاكاز تيضرب كيما تنقولو بالعاميه. دونك سا هي الكهرباء في هذاك الكاكاز. حنا غادي نرسموه، هو هذا. ضرب الضو في هذا الكاكاز، ما عليناش. مشى لاطير نزل. لاطير اللي عندنا حنا هنا شحال فيه 18 اوم. لاطير اللي عندنا هنا شحال فيه 5 ديال لي اوم. واحد الحاجه خصنا نكونوا عارفينها، ان الضوء، ان الكهرباء، هادوك الالكترونات ملي تيشدك انت الضوء ولا ملي تيسعقك الضوء، ما يمكنش الضوء يدوز فيك ولا يدوز في اي حاجه الا لما كمل الدوره ديالو. اما تيمشي في الطريق العاديه ديالو، انه تيمشي من لافاز ويرجع في النوتر، ولا يرجع في لافاز الثاني، حيت كيما قلنا ما بين هاد الفاز وهذا، ما بين الفاز الاول والثاني كاينه 380 فولت، وما بين هذا وهذا 380 فولت، وما بين هذا وهذا 380 فولت. اذا ما بين لي فاز بثلاثه كاينه 380 فولت، ولكن اي فاز فيهم مع النوتر تيعطينا 220 فولت. اي فاز فيهم خديناه مع النوتر يعطينا 220 فولت. خدينا شي فاز مع هاد لاطير يعطينا ديك 220 فولت نيت. اذا الضوء وقع هنا، هاد الكهرباء وقع فيه ديفو ديزولمون، مشى ديفو ديزولمون، هو مشى داز على لا ريزيستونس، ولكن فين غيكمل لو سيركوي ديالو؟ غيجي لهنا، هذا التيغان، هذا الاد، غيمشي في ديك لا ريزيستونس ديال الاد اللي هي 18 اوم هنا و 5 اوم هنا، وغيرجع باش يرجع للنوتر. اذا ها هو كمل الضوء ديالو. اللي حيدنا هذا ما غيلقاش فين يكمل الضوء ديالو الا لمس هذا الشخص هنايا، غادي ينزل فيه ويدوز حتى هو في الارض، لان هذا حتى هو على الارض. ما عليناش، هذاك خليناه هو الاخر باش نشوفوا اشنو المشكل ديالو. اذا هنا هذه تتسمى ار دي. ار دي لا ريزيستونس ديال لو ديفو استيمي ا 0 اوم. اذا هنا ملي وقع لو ديفو ديزولمون ولات هذيك ليزولمون ولات توصل 0 اوم. اذا غادي يدوز هذاك لا طونسيون، غدوز من هنا ديك 220 دازت ونزلات ومشات، ما عليناش، داز اخترقت هاد المقاومه واخترقت هاد المقاومه، هاد لا ريزيستونس. غنشوفو دابا الشرح ديالهم بالضبط اشنو غيوقع. نجيو هنا نحيو هذيك لا ريزيستونس. الا مشينا للوات اوم وبغينا نرسمو هادي وهادي، اشنو طرا؟ هادي ها هي ار ا. هذا سامبل ديال لا ريزيستونس وهذا سامبل ديال لا ريزيستونس. هذا سامبل جوج دائرات داخلين في بعضياتهم هما ديال لو ترانسفو. هاد سامبل ديال كاكاز ديال اكيل كاباراي ريسيبتور. هذا هو لو ريزيستونس. استسمح حتى نرسم بالجنب ما تيبانش. وهذا لو ريزيستونس الثاني.
وهادي مالا ديالو. لاحظوا معايا هذه هي ال ان، وهذا هو النوتة، لأن الضوء داز في الديفو، دخل في ار ان، دخل في ار ا، ومشى لار بي. نكتبهم من هنا لأن باغي نرسم شي حاجة من هنا. هنا ار ا، هنا ار بي. وحنا خدينا هاد الار ا و ار بي، هما رسمناهم لأنهم ولاو اون سيري، لأن لا تير ولاو اون سيري وخرجو للنوتر باش الضو كمل الضوء ديالو. هذاك لو ديفو ديزولمون كمل الضوء ديالو. هاد اللي غدوز هنا اش غنسميوها؟ هاد لا طونسيتي لو كورون، هذاك لو كورون سميتو شدة التيار، شدة التيار اللي هي اي و تتعبر بلومبيراج. دونك هذيك شدة التيار لا طونسيتي هي اي دو ديفو، اي دي. هادي هي اي ديفو، هي اللي دازت من هنا. اذا واحد شدة التيار دازت من هنايا، دازت على هاد ار ان مشات ورجعات. غادي نحسبو هادي باش نعرفو لا طونسيون اللي غتبقى هنا. علاش بغينا نعرفو هاد لا طونسيون اللي غتبقى في ار ا؟ لان تنعرفو الا كانوا عندنا دو ريزيستونس اون سيري، لا طونسيون توتال، التوتر الكامل ديالهم تيساوي مجموع التوترات اللي غادي يكونوا عليهم، لو شيت دو طونسيون اللي غادي تكون عليهم. وهذا معروفه في لا لوا اوم. الناس اللي قاينه عارفين في لا لوا اوم، والناس اللي في الالكتري الله تيتعلموا الالكتريسيتي يفهموها ببساطه، ياخذوها بشيء مبسط. قلنا هادي فيها 18 الاولى، لا ريزيستونس الاولى فيها 18 اوم، وهادي فيها 5 اوم. وهادشي ديال لا ريزيستونس ديال التيران غادي نتكلموا عليه من هنا لقدام ان شاء الله، ديال لا ريزيستونس ديال سميتو ديال لا تير. علاش تكون هاد لا ريزيستونس 18 يمكن تكون 20 ولا 21 ولا اقل، وعلاش هادي تتكون 5 ولا اقل. هنا جينا نشوفو ار ا فيها 18 وهادي فيها 5. ولا بغينا شدة التيار لا طونسيون اللي قلنا غدوز من هنا وتجي حتى لهنايا هي 220. اذا من هنا لهنا 220 فولت. اذا من هنا لهنا 220 فولت. هذيك 220 فولت اللي هنايا بغينا نعرفو شحال خدات لا طونسيون هنا وشحال خدات، شحال بقات عندنا هنايا. هذه هي اللي تتهمنا، هذه اللي غتكون هنا الضوء اللي غيكون وغادي يسعق هذا السيد اللي كاين هنا. اذا حسب المعادله ديال لا طونسيتي تتعطينا لو كورون ديال ديفو. ما عنديش فين نكتب هنايا، ما بغيتش نمحي، اذا غنكتب غير هنا سمحوا لي. اي دي تتساوي اي اللي هي لا طونسيون اللي هي التوتر. اذا شدة التيار ديال داك الديفو تتساوي التوتر اللي وقع مقسوم على ار ان زائد ار دو، ار ا ار ا زائد ار بي اللي هما شنو هما؟ اي دي. اذا اي هي شنو؟ هي 220 مقسومه على ار ا و ار سميتو ار ا فيها 18 زائد 5. 18 زائد 5
هي 23 مقسومة على 23 أوم. إذا 220 مقسومة على 23 أوم اش غتعطينا بلومبيراج؟ لأن هذا التوتر بلا طونسيون في ولا ريزيستونس بالأوم 23 أوم. لا ريزيستونس هي المقاومة باللغة العربية، المقاومة. 220 مقسومة على 23 عطاتنا 10 ديال 9 فاصلة شي حاجة ديال لومبير، 9 كيلك ديال لومبير. حنا هاد 220 غنردوها 230 باش تبان لينا، لأن ملي تكون لاشي دو طونسيون تتكون 230 باش تكون 10 عندنا مقادة. 230 هاهي عطاتنا 10 ديال لومبير. إذن هاد لا طونسيتي هادي ديال ديفو تتساوي في المعادلة تتساوي لا طونسيون مقسوم على لا ريزيستونس A زائد لا ريزيستونس B. إذا تتعطينا 220 sur 23 أوم إيكالا دي أمبير، تتساوي 10 ديال لومبير. استسمح عاود صمت هداكشي اللي الأخراني باش نشوفو مزيان. إذا هذا هو الشخص اللي اون كونتاكت مع هذاك لا بارتي ميتاليك ديال هذيك لا ماشين لافي ولا كيلك ريسيبتور كيما كان. إذا هذيك لا ريزيستونس ديال لا تير ديال السكن ديالو اللي هي 18 اوم، وهذه لا ريزيستونس بي ديال الترونسفو ديال البوست دو ترانسفورماسيون ديال النوتر اللي ليي على تير هي 5 اوم. إذا السيد مني داز الضو في هذيك لا بارتي ميتاليك ديال سميتو ديال الريسيبتور ديال لا ماشين لافي ولا فريجيدي ولا اش كانت، مني داز الضو فيها اشنو طرا؟ داز الضو على لا ريزيستونس ديال لا تير ديالو ومشى لا ريزيستونس ديال سميتو ديال لو ترانسفو باش يكمل الدورة ديالو باش يوصل للنوتر. إذا ولات لا طونسيون اللي ما بين هنا ما بين هذاك لا فاز والنوتر ولات هي 220 230 فولت. هادي تتسمى هادي هي لا طونسيون ما بين هاد لا فاز والنوتر. دخلوا فيها جوج ديال لي ريزيستونس. ملي دخلوا فيها جوج ديال لي ريزيستونس، ملي قلبنا على لومبيراج ها هو هذا لا طونسيتي ديال الديفو، شدة التيار ديال الديفو هي هادي تتساوي لا طونسيون التوتر بالفولت مقسوم على لا ريزيستونس ديال لا تير ديال السكن زائد لا تير ديال النوتر اللي معاه. لأن هاد لو سيستيم تي هو أنه لو نوتر ليي على تير في البوست، و تي الثانية تتعني لي ماس ليي على تير سيباري. معناه هذا معزول على هذا، ملي كل واحد ملي مع لا تير ديالو بوحدو، كل واحد تيدار ليه لا تير ديالو بوحدو. هذا لا تير ديالو فيه 5 اوم وهذا لا تير ديالو فيه 18 اوم. إذا مني حسبنا اش لقينا بقى 180 فولت. إذا لاشي دو طونسيون بقات 180 فولت هنا. هاد 180 فولت هي ولات هي لا طونسيون كونتاكت، هي التوتر ديال اللمس ديال هاد السيد اللي شد هنايا في الكاكاز ديال هذيك لا ماشين. اذا مني 180 فولت فات 50 فولت ديال لا سيكوريتي، لان لا سيكوريتي فات لا سيكوريتي اش تقول لك؟ لا سيكوريتي هي 50 فولت. في الالتيرناتيف هو التيار ديال الدار اللي هو متغير متذبذب. اللي نسمعو التيرناتيف تيكون فيه الفريكونس ديالو ديال السكن فيه 50 هرتز. في المغرب كاينين بعض الدول عندهم 60 هرتز. هذا هو الفريكونس، والفريكونس هو عدد الدورات ديالو في الثانية.
الى عصمناه غادي يدير لنا بحال هكا. اذا هذا هو المتغير. اذا فتنا 50 فولت، اذا هاد لا طونسيون، هاد التوتر ديال الكونتاكت فات 50 فولت. اذا هاد السيد دونجورو، في الخطر ملي غيضربو الضو هنايا، اذا ريسكي. تنقولوه دونجي ايميديات بوغ ليوتيليزاتور. دونك هذا ليوتيليزاتور ديال داك لو ريسيبتور، داك لو ريسيبتور اللي هو لا ماشين لافي، ولا اللي حاجه فيها واحد الباتي سميتو، ولا ما تكونش كاع لا ماشين، يكون غير باب ديال الحديد. لان حتى في القانون ديال في لي نورم ديال الضو، تو لي ويساي ميتاليك تيكونوا ليي على تير. لا فونيتر ديال الالومنيوم، الباب ديال الحديد ولا سميتو، خاص كلشي يكون ليي على تير، باش الا وقع طاح شي خيط ولا وقع شي ديفو ديزولمون. لان كاين دابا اللي تيكون ضارب تيو ديال ضارب دوك لي كاناليزاسيون، لا تيو تاعي ديالو الجعب ديالو دوزهم، وجا واحد ركب الباب، ركب الباب قاسو بالحديد ديال الباب، قاسو غيضرب لافاز غيدوز الضو، غيدوز الضو في هداك الباب، غيولي داك الباب فيه الضو اللي جا حط. انا استسمح لنا تنهضر سميتو بالعاميه باش يفهموني الناس اللي هما الناس اللي هما عارفين هم عارفين. اذا 180 قلنا 100 سميتو فات 180. اذا اشنو خصنا نديرو هنا؟ اذا على درنا لا طيلدا ديالنا ما كافيش، خصنا نزيدوه اما بروتيكسيون ديجونكتور اللي هو هذا كيما تنشوفو، هاد لو ديجونكتور ديفيرونسيال. علاش هنا لو ديجونكتور هو هذا ديجونكتور فيه دو بروتيكسيون مانيتيك اي تيرميك، وزدناه لا بروتيكسيون ديفيرونسيال اللي هو هاد البلوك فيجي هذا اللي تزادو هنايا. هاد البلوك فيجي تنشوفوه على حساب لا سونسيبيليتي ديالو. عندنا هنايا لومبيراج ديال هذا، وهادشي كلشي غنشوفو ان شاء الله في الشرح الماجي. غير بغينا نعرفو شويه ديال التقنيات في الميدان. اذا حنا باش نعرفو بان علاش يقول لك اودي انا دير لا طير في الدار ولكن تيضربني الضو في لا ماشينه لافي، كاين واخا انت دير لا طير ما كافيكش، خصك دير انتيغيبتور ديفيرونسيال باش تقطع، ولا انتيغيبتور ديفيرونسيال باش ندخلو فيه الحمايه ديال هاد السيد ديال ليتيليزاتور. خص تكون لا سونسيبيليتي ديالو 30 ملي امبير، ماشي 500 ملي امبير ولا 300 ملي امبير، تتكون 30 ملي امبير. وفي بعض الحالات تنديرو حتى 10 ملي امبير، وهي مختلفه على لو كورون نومينال، على هذاك لا طونسيتي اللي تيكون مكتوب في الديجونكتور، على داك شده التيار اللي تتاخد انت تخدم بها، ولا اللي تتكون مكتوبه مسموحه يدوز هذاك الديجونكتور. لان لو ديجونكتور فيه مانيتو تيرميك، magnétique contre les courts-circuits, thermique contre le surcharge. Au différentiel, pour protéger, différentiel contre les défauts d'isolement et contre les chocs directs et indirects de l'électricité. إذا باش هاد السيد ما يوقعش ليه شي شوك سوا ديريكت ولا انديريكت، خصنا نديرو نحميوه بلا فونكسيون ديفيرونسيال. معناه نديرو اما ديجونكتور افيك بلوك فيجي، ولا نديرو هذا اللي هو انتيغيبتور، مع العلم اننا ملي تنديرو انتيغيبتور فيه غير لا فونكسيون ديفيرونسيال، معناه غادي بروتيجي غير كونتر لي ديفو ديزولمون ولا كونتر لي شوك ديريكت اي انديريكت. معناه ملي غيوقع شي مشكل غادي يلقاه. منا شنو غيدير ملي تنديرو الانتيغيبتور ديفيرونسيال ولا لو ديجونكتور ديفيرونسيال؟ تيقاه هاد لا طونسيتي ديال الديفو، هاد لو كورون ديال الديفو اللي طاح هنا على هاد الكاكاس اللي قلنا ومثلناه دابا بان مشينا لا ريزيستونس ديال لا تيت تنعبوها باش نشوفو التوتر لا طونسيون دو كونتاكت شحال غادي يبقى فيها.
هو تيشد هاد لا طونسيتي قبل ما يكبر. حنا ملي عبرناش لقينا داز هنا داز 10 ديال لومبير. لا سيدي حنا قبل ما نوصلو 10 ديال لومبير يلا غنوصلو 30 امبير 30 ميلي امبير. و 30 ميلي امبير شنو هي 30 ميلي امبير؟ ها هي غنكتبوها 30 ميلي امبير ها هي 0,03 امبير. الا بغينا ندخلو فيها لا بروتيكسيون ديال لي كوريمان لا بروتيكسيون كونتر لي شوك ديريكت اي انديريكت تا خصها تكون 30 ميلي امبير. غادي نشوفو علاش يقولوا لنا ديرو ديجونكتور دو برونشمون. هذا لو ديجونكتور دو برونشمون في لومبيراج سوسكريت اللي غادي ناخدو هو تيكون بحال واحد لافان بحال واحد روبيني ديال الماء تيحددوا لك بيه واحد لومبيراج اللي انت مخلصو. الا فتيه تيتزاد عندك شويه الكونسوماسيون تزيد واحد شويه ديال الخلاص حتى هو. هي فاش يبداو يدخلوك في لي ترونش لانك تتكون فتي واحد. هاد لو ديجونكتور هذا كونتر لي ديفو ديزولمون. ولي ديفو ديزولمون تيمكن لهم يخلقوا لنا لانسوندي يخلقوا لنا الحريق لا قدر الله. اذا هذا اش يدير؟ هذا تيبقى لو ديفو مني تيوصل 500 ميلي امبير اي 0.05 امبير. اما هذا تيقطع مني الله تيوصل 0.03 امبير اي 30 ميلي امبير 30 ميلي امبير. وهادشي غادي نشوفوه ان شاء الله في الشرح ديال لانتيريبتور ديفيرونسيال ديال ديجونكتور ديفيرونسيال باش نشوفوا لان الجسم البشري ولا ديال الحيوان ولا اللي كان عنده واحد لا ريزيستانس ديالو وهاد لا ريزيستانس ديالو تقد تكون متغيره. وهذيك لا ريزيستانس هي منين جا الكالكيل ديال داك لو ديفو باش نقطعوه قبل ما يكون ريسكي على هاد السيد اللي غادي يكون اون كونتاكت مع هاد. وإلا حنا درنا ما درناش الا ما درناش لاطير ودرنا لانتيريبتور ديفيرونسيال اشنو تيوقع؟ تيوقع عندنا ديفو ديزولمون. لا ماشينا لافي تيضرب فيها الضو وتيضرب فيها الضو نيت بالمعقول. علاش؟ تتبقى 380 تتبقى 230 ولا 220 فولت اللي عندك تتبقى تسناك تجي تحط يديك عليها ودوز في لو كوريمان ديالك ودوز لاطير. ما تتكونش هاد لا ريزيستانس تانيولي هاد لا ريزيستانس لان ما عندكش لاطير في الدار. دونك حتى ديك لو شيت دو طونسيون اللي غدير هاد لا ريزيستانس ما تتبقاش تتولي لو شيت دو طونسيون ديال لو كوريمان ديالك مع لا ريزيستانس ديال النوتر كتولي انت بلاصه هاد لا ريزيستانس واقف هنا ومكمل. غنشبهوك بواحد لا ريزيستانس وغنحطوها على ديك الساعه وغادي نكملو. ولكن لا خاصنا نديرو لاطير باش هذا يلقى ديفو ديزولمون ولا يلقى هذاك الكورون ديال ديفو هذاك لا طونسيتي دو ديفو قبل ما نجي انا نحط يديا على لا ماشين. وبزاف الناس يوقعوا في بعض المشاكل انهم ملي تيطيح لهم لو ديجونكتور تيجي تيبقى يابوي فيه يبقى يورك عليه خدمو لا خدم لا ما تخدمش. لا سيدي خدمتيه المره الاولى المره الثانيه ما خدمش نطيح لي فيزيبل ديالي مع العلم ان لي فيزيبل ديالي دوك لي ديجونكتور انيبولير خاصهم يكونوا فاز نوتر ولا يكونوا بيبولير. اما فاز نوتر ولا يكونوا بيبولير باش يقطعوا على لي دو فيل يقطعوا على النوتر ولا فاز باش مني انا نقطع نطيح هذيك المجموعه اللي عندي ونرجع لو ديجونكتور غادي يرجع. ديك الساعه لا طيحت المجموعه اللي عندي وما كاين حتى شي خيط اخر واخد من هاد لو ديجونكتور هذيك الساعه تنعرف بان المشكل عندي في لو ديجونكتور غادي نبدل لو ديجونكتور ديالي. اما الا انايا عندي فازونوتر عندي فازونوتر قطعت على لي سيركوي ديالي تنرجع لو ديجونكتور يرجع وتنبدا نرجع واحد بواحد حتى تنعرف اللي فيه الديفو تنطيحو نعيط للالكتريسيان يجي يصاوب المسائل ديالو. دونك حنا في هادشي بغينا نعرفو غير علاش السبب ديال هاد الدرس هو ملي تنقولو
واش نديرو لانتيغربتور ديفيرونسيال بوحدو ولا نديرو لاطيه بوحدو؟ لا سيدي، خصهم يداو بجوج. وان شاء الله نتمنوا انكم تكونوا استفدتوا من هذه الحصه. رسمت هذا المصباح الكهربائي، وهذا الشيء اللي مكتوب في لا نوت ديال لا نورم ديال الالكتريسيتي، بان المصباح الكهربائي بالاسلاك باش تقلب به على لابسونس دو كورون، على التيار واش كاين ولا ما كاينش، ولا لا طونسيون واش كاين ولا ما كاينش، التوتر الكهربائي باش تقلب واش كاين الضوء ولا ما كاينش، باش تشعل لك لا لامب باش تعرف بان كاين هذيك لا سورس فيها الضوء فيها الكهرباء. ممنوع الاستعمال ديالو لان فيه مخاطر كثيره. الا بغيتي تستعمل غتستعمل اما التيستور ولا لاباراي دو ميزير ولا اي اباراي تستعمل باش تقلب بها على الكهرباء. هذا غير نصيحه مني، انا كيما لقيتها راني كتبتها لكم. تحياتي للجميع وما تنسوناش من الدعم ديالكم، وشكرا.